السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي العزاز، اليوم جبتكم هذا المحل تجاري للكراء الشهري. مساحة الأرض 51 متر والسدة فيها شي كدا 30 متر. هادو الدروج باش كنطلعوا بحالنا السدة. هاد المحل عنده واحد الطواليت ديالو. المحل مصلوح كما شفتوا معايا في الفيديو. هاد المحل اخوتي العزاز كيتواجد منطقة برانس قديمة طنجة. هاد المحل جا في موقع تجاري، تعمل شي حلاق هنايا، تعمل شي مكتب العدول، شي كوافوره، تعمل هنا شي مخبازه. المهم بزاف د المشاريع اللي خدموا لك هنايا. ب installation الكاميرا ديالو، عنده واحد الطواليت ديالو هنا كما كتشوفوا، هذه البوابة ديالها، وعنده السده. قلنا مساحة ديال الارض 51 متر. المحل جا في موقع مزيون، الحومه عامرة تبارك الله ومروجه الدنيا، محركة الدنيا هنايا. اللي عملتي خدم لك، تعمل شي باقه شي، المهم اللي عملتي خدم لك. انا خوتي العزاز، وهذه كاينه فوقي كاينه السده. المحل عنده فصاله ديالو مزيونه. العلو عنده العلو تما تبارك الله. المهم محل جا شوكه في ملتقى الطرق. غادي نخلي لكم الرقم ديال الهاتف فيه الواتساب. اللي عجبو هذا المحل ومهتم نعملوا موعد ونجي نشوفوه وما يكون غير الخير ان شاء الله. والثمن مناسب، ثمن 3500 درهم في الشهر، في واحد بركة ديال المفاهمه. الا كان شي واحد معقول وعنده الغرض مرحبا. هاد الحويجات اللي شفتو هنايا هادو ديال صاحب المحل، يعني اللي بغى شي واحد مثلا تفاهمتي مع مولاه وبغيتي تكراه، هو كيخوي لك هادشي كامل. حتى كتجي matériel اللي غادي يناسب المشروع ديالك وتبدا في المشروع ديالك ان شاء الله. والله موفق، ربي يوفق لك في المشروع ديالك ان شاء الله. ها المحل كما شفتوها اخوتي العزاز، هذا هو المحل. دابا غادي نطلعوا فحالنا السده باش غادي نصوروا السده. السده حتى هي تبارك الله فيها مساحة، فيها شي كدا 30 متر، الارضية 51 متر. ها هو مزلج، المحل مصلوح. تعمل شي مشروع ديالك هنايا. المهم كل واحد وفكره المشروع ديالو اللي باغي يعمل. هنايا كاينه السده كما كتشوفوا معايا. هاد السده مثلا تعمل السلعة ديالك هنايا كبيرة تبارك الله. منطقة برانس قديمة طنجه. ها جا شوكه في ملتقى الطرق. قلنا الثمن 3500 درهم، فاشي بركة المفاهمه. اللي مهتم بهذا المحل تواصل معنا خوتي. اللي كيجبر الخط مشغول خلينا الرسالة الصوتية في الواتساب وغادي نجاوبك ان شاء الله. والسلام عليكم.